سورة الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف لام پیش قل، همزه زبا قل عین واو پیش عو، قل اعو دال پیش ذو، قل اعوذ با بی رابا زبا رب برب با لام بل برب فا زبا فا لام زبا لا فلا قاف زرقي فلاقي اگه وقت قل اعوذ برب الفلق. ميم نون زي من شين را زبر شر من شر را زري من شر ميم ألف زبر ما من شر ما خا زبر خا لام زبر لا خالا قاف زبر قا خلاق أجي وقت من شر ما خلق. واو زبر و ميم نون زي من ومن شين را زبر شر را زري ومن شر غين ألف زبر غا سين زي سي غاسي قاف دو زرق غاسق همزة زي إي زال ألف زبر ذا إذا واو زبر و قاف زبر قا وقا با زبر با إذا وقاب أجي وقت ومن شر غاسق إذا وقب. واو زبا و ميم نون زي من ومن شين را زبا شر را نون زر ومن شر نون فا زبا نف فا كلا زبا فا نفا سا كلا زبا سا نفاسا تا زرتي نفاساتي ومن شر النفاثات فلم في العين بشعو في العو قاف زبقا في العقا دال زردي في العقد أجي وقت ومن شر النفاثات في العقد. واو زبا ميم نون زي من ومن شين را زبا شر را زري ومن شر حا ألف زبا حا سين زر سي حاسي دال دو زردين حاسد همزة زي إي زال ألف زبا ذا إذا حا زبا حا سين زبا سا حاشا دال زبا دا حاسدا أجي وقت ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.